كتاب منطق ابن خلدون للدكتور علي الوردي بصوت مينا الخالدي. الفصل الرابع: ابن خلدون وقوانين الفكر. استعرضنا في الفصل السابق أقوالا وآراء مختلفة من ابن خلدون، ورأينا كيف أنه حاول بها تفنيد المنطق الأرسطي، ونريد الآن أن ندرس نظرية ابن خلدون بوجه عام لنرى هل كانت سائرة على مبادئ المنطق الأرسطي أم كانت مخالفة له. وقبل أن نبدأ الدراسة يجدر بنا أن نتحرى عن اللب أو المحور الذي كانت النظرية تدور حوله، وهنا قد تواجهنا صعوبة منشأها أن ابن خلدون لم يحاول أن يعرض نظريته في منظومة متناسقة، فالذي يقرأ المقدمة قراءة سطحية قد يتيه فيما أورد ابن خلدون فيها من فصول استطرادية وبحوث مشتتة، وربما ضاع على القارئ من جراء ذلك كثير من روعة النظرية وترابطها. الواقع أن ابن خلدون كتب نظريته على نمط غير متسلسل، فلا يدري القارئ أين يبدأ بها وأين ينتهي، ولعل هذا هو الذي جعل الباحثين مختلفين في تعيين محور النظرية وفي التمييز بين لبها وقشورها. ما هو محور النظرية؟ يرى الأستاذ ساطع الحصري أن فكرة العصبية هي المحور الذي يدور حوله معظم المباحث الاجتماعية في مقدمة ابن خلدون، وهذه الفكرة في نظر الحصري تؤلف أنظومة تامة التكوين في الاجتماع بوجه عام وفي الاجتماع السياسي بوجه خاص، ولا يستطيع القارئ كما يقول الحصري أن يحصل على فكرة تامة عن العصبية بقراءة فصل واحد أو بضعة فصول من المقدمة، ذلك لأن ابن خلدون يبني نظريته فيها بالتدريج قسما بعد قسم خلال فصول المقدمة. شأنه في ذلك شأن جميع المفكرين الذين يضعون النظريات المفصلة ويؤسسون الأنظومات الكبيرة. إن رأي الحصري هذا له وجاهته، والملاحظ أن كثيرا من الباحثين من أجانب وعرب يذهبون مذهب الحصري في هذا الصدد. وقد اطلعت على كتاب صدر حديثا لأحد علماء الاجتماع الأمريكيين هو الأستاذ دون مارتنديل، وهو يرى هذا الرأي كذلك. وللدكتور طه حسين رأي آخر في محور النظرية الخلدونية، فهو يذهب إلى أن تلك النظرية تدور حول موضوع الدولة، ويستنتج طه حسين من ذلك أن ابن خلدون لا يجوز أن نمنحه لقب عالم اجتماعي أو نضعه في مصاف علماء الاجتماع الحديث، ذلك لأن موضوع الدولة أضيق من أن يصلح موضوعا لعلم الاجتماع. في الحقيقة إني أخالف رأي الحصري ورأي طه حسين، ففي رأيي إن نظرية ابن خلدون تدور حول موضوع هو أوسع نطاقا وأكثر شمولا من موضوع العصبية أو موضوع الدولة. إنها حسب ما أظن تدور حول البداوة والحضارة وما يقع بينهما من صراع، ويمكن القول أن لها جانبين، أحدهما سكوني ستاتيك والآخر حركي دايناميك. فالجانب السكوني منها يتمثل في تعيين خصائص البداوة والحضارة، وكيف تظهر هذه الخصائص في كل منهما على حدة. أما الجانب الحركي من النظرية فيتمثل في دراسة التفاعل والتصارع بين البداوة والحضارة، وما ينتج عن ذلك من ظواهر اجتماعية مختلفة. يخيل لي أن ابن خلدون نظر في أحوال الناس في زمانه فرآهم مستقطبين على فئتين لا ثالث لهما، هما البدو والحضر، ثم نظر في هاتين الفئتين فوجد أن صفات إحداهما مضادة لصفات الفئة الثانية من جهة، ووجد كذلك أن الفئتين في تفاعل مستمر من الجهة الأخرى، فاستنتج من ذلك أن المجتمع في جميع حوادثه الماضية والمقبلة ليس سوى نتاج لهذا التضاد والتفاعل بين الفئتين. لو بعث ابن خلدون اليوم حيا وشهد الكهرباء لربما فرح به فرحا كبيرا، فابن خلدون صور المجتمع البشري بالصورة التي تحدث فيها الظواهر الكهربائية، فهناك قطبان سالب وموجب، ويجري التيار الكهربائي إثر اتصال هذين القطبين.
لا ننكر أن نظرية ابن خلدون فيها شيء من ضيق الأفق، فهو قد درس المجتمع الذي عاش فيه وظن أن المجتمعات البشرية كلها من طراز ما درس. ولكن ابن خلدون على الرغم من هذا النقص في نظريته كان موفقا فيها كل التوفيق إن اكتشافه للجانب السكوني والحركي من مجتمعه وتحريه عن الظواهر الاجتماعية التي تنشأ عن التفاعل بين هذين الجانبين جعله قريبا جدا من الطابع الذي اتجه نحوه علم الاجتماع الحديث. مما يلفت النظر أن آباء علم الاجتماع الحديث وهم كونت الفرنسي وسبنسر الإنجليزي ووورد الأمريكي اهتموا بتقسيم دراساتهم الاجتماعية إلى جانبين، حركي وسكوني. والظاهر أن العلوم الحديثة كلها تنحى نفس المنحى في التقسيم، وليس من باحث يريد أن يدرس الظواهر الطبيعية أو الاجتماعية إلا ويلاحظ وجود هذين الجانبين فيها، وهو مضطر إذن أن يدرس خصائصها وهي ساكنة في لحظة ما، ثم يدرس ما يحدث عليها وهي تتحرك أو تتفاعل. مهما يكن الحال فإننا لا نتوقع من ابن خلدون أن يأتي بتقسيمه بشكل واضح ومتقن على منوال ما فعل العلماء الحديثون. يصح أن نقول أن ابن خلدون لم يكن واعيا لهذا التقسيم أو مدركا له إدراكا واضحا، إنما هو قد جرى فيه على رسله وانسياق بديهيته، فجاءت نظريته وقد ظهر فيها هذا الجانب الحركي والسكوني بشكل غير مقصود. ولو أتيح لابن خلدون أن يعيش في مثل المرحلة العلمية التي عاش فيها أولئك العلماء لربما توصل في نظريته إلى مثل ما توصلوا إليه من التقسيم والتوضيح. النظرية والمنطق. لا يهمنا هنا أن نعرف تفاصيل نظرية ابن خلدون كما هي في جانبيها الحركي والسكوني، فذلك أمر ليس من قصدنا في هذا الكتاب أن نبحث فيه، إنما نريد أن نرى هل كانت تلك النظرية موافقة لمبادئ المنطق الأرسطي أم مخالفة لها. ذكرنا في الفصل الأول المبادئ الأساسية التي يقوم عليها بناء المنطق الصوري، فكان منها مبدأ الماهية، وقلنا أن هذا المبدأ يحتوي على قوانين ثلاثة هي التي تسمى لدى المناطق بقوانين الفكر، وهي قانون الذاتية، قانون عدم التناقض، وقانون الوسط المرفوع. وحين ندرس نظرية ابن خلدون نجد أنها قائمة على نقض هذه القوانين، لا سيما القانونين الأول والثاني منها، ويصح القول أن الجانب السكوني منها قائم على نقض قانون عدم التناقض، والجانب الحركي قائم على نقض قانون الذاتية. يقول قانون عدم التناقض كما أسلفنا إن الشيء إذا كان حسنا فإنه لا يمكن أن يكون قبيحا، فالنقيضان لا يجتمعان كما يقول أصحاب المنطق القديم، فالشيء الحسن يجب أن يكون حسنا في جميع صفاته، والقبيح كذلك يجب أن يكون قبيحا في جميع صفاته. أما ابن خلدون فقد أشار في الجانب السكوني من نظريته إلى ما يخالف هذا القانون، فهو عندما درس البداوة ذكر لها صفات متناقضة تجمع الحسن والقبح معا، فالبدو صالحون وطالحون في الوقت ذاته، وذلك تبعا للجهة التي ننظر منها إليهم، فإذا نظرنا إليهم من جهة معينة وجدناهم من أكثر الناس توحشا وميلا للنهب والتخريب، ومن أشدهم بعدا عن العلم والفن والصناعة، ولكننا حين ننظر إليهم من جهة أخرى نرى فيهم صفات الشجاعة ومتانة الخلق وسلامة الفطرة والابتعاد عن الترف والابتذال والتسفل. وكذلك يكون الحذر في نظر ابن خلدون، ففيهم تتمثل معالم الصناعة والعلم والفن من جهة، وتسودهم أخلاق الترف والجبن والمكر من الجهة الأخرى. إن هذا مفهوم في الأخلاق يصعب على المفكرين القدامى قبوله، فهم قد دأبوا على النظر في الأخلاق على أساس من التجزئة، حيث يرون أن في مقدور أي فرد أو مجتمع أن يكتسب جميع الأخلاق الفاضلة وأن يبتعد عن الأخلاق الوضيعة، وهذا ما يعرف في المصطلح الحديث بتجزئة الشخصية depersonalization، وقد اتضح هذا في المفكرين المسلمين
لا سيما في جدالهم الطائفي أو القومي. لقد كانوا مثلا يتجادلون حول المفاضلة بين الصحابة أو غيرهم من رجال الإسلام الأولين، فالرجل في نظرهم إما أن يكون فاضلا كل الفضل أو وضيعا كل الضعف، ولا بد أن تكون جميع صفاته وأعماله منسجمة مع الطابع العام الذي حكموا به عليه. فإذا روى رواية مثلا عن رجل فاضل عملا غير مستحسن، أسرعوا حالا إلى تكذيب الرواية وقالوا عنها إنها غير معقولة، فليس من الممكن في رأيهم أن يصدر من الرجل الصالح عملا غير صالح مهما كان صغيرا أو تافها. وكانوا ينظرون إلى الأمم بمثل هذه النظرية، وقد لاحظنا ذلك فيهم عندما اشتد الجدل بينهم في شأن الشعوب، فقد كان المحبون للعرب يحصرون كل اهتمامهم في تحري الجانب الحسن من العرب، ولا يعترفون لهم بأي سيئة مهما كانت. أما الشعوبيون فكانوا على النقيض من ذلك، يحاولون أن يجردوا العرب من كل فضيلة وأن ينسبوا إليهم جميع الرذائل. هنا تظهر أهمية ابن خلدون، فهو يرى أن الإنسان لا يستطيع أن يجمع في نفسه كل الصفات الحسنة كما يشاء، إن الإنسان يستمد أخلاقه من المجتمع الذي يعيش فيه، والمجتمع بدوره خاضع في أخلاقه للأحوال الاقتصادية والسياسية والاجتماعية التي تحيط به، فهو إما أن يكون بدويا أو حضريا، ولا بد له في كل من هاتين الحالتين أن يتخذ من الأخلاق ما يلائمها وينسجم معها. إن الأخلاق في رأي ابن خلدون مألوفات وعادات اجتماعية لا تخضع للإرادة الفردية، أما الفرد الذي يحاول مخالفة المجتمع في عاداته فإن مصيره إلى الفشل والهوان، والفرد إذن مضطر أن يجاري العادات السائدة على ما هي عليه في محاسنها ومساوئها. النظرية وقانون الذاتية. إن قانون الذاتية في المنطق القديم يقول إن الأشياء في حقيقتها لا تتغير بمرور الزمن، إذ هي تملك خصائص ومميزات تبقى ثابتة خلال التغيير. وقد ذكر جون ديوي كيف كان المنطق القديم قائما على أساس عدم التغير، فالشيء الذي له وجود حقيقي لا يمكن أن يتغير، فإذا حدث عليه تغيير كان ذلك في نظر المنطق القديم دليلا على فقدانه للوجود الحقيقي. وحين نأتي إلى نظرية ابن خلدون نجد فيها نقضا لقانون الذاتية هذا، ويتضح ذلك بوجه خاص في الجانب الحركي من النظرية. وقد رأينا ابن خلدون هنا يؤكد على أن المجتمع البشري في تغير مستمر جيلا بعد جيل، وليس هناك حد يقف فيه هذا التغيير. وقد يعترض معترض فيقول إن ابن خلدون عندما درس خصائص البداوة والحضارة وجد أن تلك الخصائص لم تتغير، بل هي بقيت على حالها منذ خلق الله البداوة والحضارة حتى العصر الذي عاش فيه ابن خلدون. للجواب على هذا أقول بأن ابن خلدون لم يكن يرى أن تلك الخصائص طبائع ثابتة جبل عليها الناس بطبيعة تكوينهم العقلي أو البدني، إنما هي في رأي ابن خلدون ناشئة من جراء كونهم يعيشون في ظروف اجتماعية تضطرهم إلى التخلق بها، وهي إذن لا بد أن تتغير فيهم تبعا لتغير الظروف. يشير ابن خلدون إلى هذا صراحة في صدد المقارنة التي عقدها بين البدو والحضر من حيث صفة الشجاعة، فقال: وأصله أن الإنسان ابن عوائده ومألوفه، لا ابن طبيعته ومزاجه، فالذي ألفه في الأحوال حتى صار خلقا وملكة وعادة تنزله منزل الطبيعة والجبلة، واعتبر ذلك في الآدميين تجده كثيرا صحيحا، والله يخلق ما يشاء. معنى هذا أن الخصائص التي ذكرها ابن خلدون عن البداوة والحضارة ليست من الطبائع البشرية الثابتة، إنها نتاج الأحوال التي عاش فيها الناس. فلو حدث مثلا تبدل جغرافي في البادية مما يجعل أحوالها تتغير عما كانت عليه، لاضطر البدو من جراء ذلك إلى التخلق بخصائص أخرى. ابن خلدون والدورة الاجتماعية. يعتقد ابن خلدون أن تاريخ المجتمع البشري
يسير في دورات متتابعة من جراء التصارع بين البدو والحضر. فما دام المجتمع منقسما إلى فئتين هما البدو والحضر، وما دام كل من هاتين الفئتين ذات صفات مضادة لصفات الفئة الثانية، فلا بد أن يقع الصراع بينهما على وجه من الوجوه. فالبدو لا يستطيعون أن يشهدوا الحضر منعمين بترف المدينة بينما هم قابعون في باديتهم القاحلة. إنهم محاربون أقوياء، والحضر تجاههم مترفون جبناء. ولا بد أن يأتي اليوم الذي يهجم فيه البدو الشجعان على الحضر المترفين، ينهبونهم أو يسيطرون عليهم، حيث يؤسسون الدول والأسر الحاكمة. ولكن البدو بعد أن يتنعموا بترف الحضارة يبدأون بالتدريج يفقدون صفاتهم القوية وخشونتهم وعصبيتهم، وبهذا تضعف الدولة التي يؤسسونها شيئا فشيئا. فيغتنم الفرصة أولئك البدو الذين لا يزالون في البادية محافظون على صفاتهم الأصلية، فيهاجمون الدولة التي فقدت قوتها ويؤسسون مكانها دولة جديدة. وهكذا يدور تاريخ المجتمع دورة أخرى. إن الدورة الاجتماعية في رأي ابن خلدون محتومة لا مفر منها، والدول جميعا تخضع لها، فليس هناك دولة تبقى إلى الأبد قوية لا يغلبها غالب. فكل دولة لها عمر كعمر الأفراد، تبدأ فيه نشيطة مزدهرة ثم تهرم وتموت، وقد تظهر بعض العوامل الطارئة فتعرقل تتابع الدورة أحيانا، أو تطيل من عمر إحدى الدول أحيانا أخرى. ولكن الدورة على الرغم من ذلك لا تقف، ولا بد للدولة مهما كانت من نهاية تموت فيها كما يموت الفرد. هنا تظهر أهمية العصبية التي أفاض ابن خلدون في الحديث عنها في مختلف فصول المقدمة. فالعصبية عند ابن خلدون هي تلك الرابطة الاجتماعية التي تربط أبناء القبيلة أو أي جماعة أخرى بعضهم إلى بعض، وتجعلهم يتعاونون ويتكاتفون في السراء والضراء. والعصبية قوية كل القوة في البداوة، وهي تسبب هناك التنازع بين القبائل المختلفة. ولكن هذا التنازع بين العصبيات المختلفة لا يكاد يختفي بتأثير دعوة دينية أو شبهها، حتى تظهر بذلك قوة ساحقة لا يقف في طريقها حائل، وتتجه هذه القوة نحو البلاد المتحضرة لتؤسس الدولة الجديدة كما أسلفنا. ثم تبدأ العصبية بالضعف من جراء انغماس أصحابها في ترف الحضارة، فيأخذ ساسة الدولة عندئذ باستخدام الجنود المأجورين للدفاع عن دولتهم. وهؤلاء المأجورون قد ينفعون في هذا الشأن قليلا أو كثيرا، إنما هم لا يستطيعون أن يصمدوا طويلا تجاه الموجة الجديدة الآتية من البادية والمشحونة عصبية واندفاعا. ابن خلدون والدولة الأموية. لقد كان ابن خلدون ينظر إلى الدولة الأموية التي ظهرت في الشام نظرة تختلف عن نظرة أكثر المؤرخين المسلمين إليها. فهؤلاء المؤرخون كانوا من حيث يشعرون أو لا يشعرون خاضعين في تفكيرهم لقوانين المنطق القديم، ولهذا انقسموا في تقديرهم للدولة الأموية إلى فريقين. أحدهما كان يركز على الجانب الحسن من الدولة الأموية، ويرى أن هذه الدولة كانت منذ بدايتها حتى نهايتها دولة صالحة قامت بنصر الإسلام وفتح البلاد الكثيرة في سبيله. أما الفريق الثاني فكان على العكس من ذلك، إنه لا يرى في الدولة الأموية إلا كل شر وتنكب عن السنة. الظاهر أن أغلب المؤرخين في الإسلام كانوا من هذا الفريق الثاني، والسبب في ذلك يرجع إلى أن علم التاريخ في الإسلام لم تظهر معالمه بوضوح إلا في العهد العباسي، وكان هذا العهد قائما كما لا يخفى على أساس العداء للدولة الأموية والنكاية بها. وجاء ابن خلدون أخيرا فأخذ ينظر إلى الدولة الأموية باعتبارها لا تختلف عن غيرها من الدول، فهي بدأت حسنة ثم أخذت تسوء تدريجيا. إنها كانت قريبة من روح الدين في أول أمرها، ثم انغمس خلفاؤها في الترف جيلا بعد جيل، وكل جيل يأتي منهم يكون أكثر من سلفه في الترف والبعد عن مقتضيات الصلاح، حتى انتهى الأمر بهم أخيرا إلى الانهيار. ومثل هذا حدث للدولة العباسية والفاطمية
والأيوبية وغيرها. معنى هذا أن بني أمية في رأي ابن خلدون ليسوا أشرارا بطبيعتهم كما أراد معظم المؤرخين أن يقولوا، إنهم بشر كسائر الناس يخضعون للظروف الاجتماعية، وليس لأحد منهم يد فيما فعل من خير أو شر، إنه خاضع للدورة الاجتماعية على أي حال. يتضح من هذا أن ابن خلدون لا يوافق قانون الذاتية الذي يقول بأن الشيء إذا كان حسنا أو سيئا فإنه يبقى على ما كان إلى الأبد. إن الشيء في رأي ابن خلدون قد يكون حسنا ثم ينقلب سيئا، وليس هنالك شيء يبقى على حاله الأول أمدا طويلا. قانون الوسط المرفوع. رأينا فيما سبق كيف نقضت نظرية ابن خلدون قانون الذاتية وقانون عدم التناقض، ونريد الآن أن نعرف موقف النظرية تجاه القانون الثالث من قوانين الفكر، وهو الذي يسمى بقانون الوسط المرفوع. لقد اعتاد المناطق القدماء أن يصنفوا الأشياء في ضوء هذا القانون إلى صنفين متضادين لا ثالث لهما ولا وسط بينهما، وقد وجدنا ابن خلدون يصنف المجتمع البشري إلى فئتين هما البدو والحضر. فهل يعني ذلك أن ابن خلدون جرى في تصنيفه على ما يقتضيه قانون الوسط المرفوع؟ لكي نستطيع الإجابة على السؤال يجدر بنا دراسة أحد الاعتراضات التي وجهها العلم الحديث ضد قانون الوسط المرفوع. فقد اتضح الآن أن التصنيف الثنائي الذي يقوم عليه هذا القانون ليس له وجود واقعي خارج الذهن، إنما هو من صنع عقولنا، ونحن نلجأ إليه في كثير من الأحيان في سبيل بعض الأغراض العملية. فنحن مثلا نصنف الأشياء إلى حارة وباردة، بينما الأشياء في الواقع لا تخضع لهذا التصنيف الثنائي، إنها في حقيقة أمرها تتفاوت على درجات متتالية، كل درجة أقل مما يليها بمقدار ضئيل جدا، وليس هناك حد طبيعي يفصل بين الأشياء من هذه الناحية. قد يظن البعض أن درجة الصفر المئوي هو الحد الفاصل بين الحرارة والبرودة، ولكن هذه الدرجة في الواقع ليست سوى حد اعتباري اتخذه العلماء لأنه يعين الدرجة التي يتجمد فيها الماء النقي، وهي فيما سوى ذلك ليست إلا درجة اعتيادية لا تختلف عن غيرها من درجات الحرارة الأخرى. وعلى هذا المنوال أيضا اعتدنا أن نصنف الناس من حيث طول القامة إلى صنفين اثنين، فنقول عن بعضهم إنه طويل، ونقول عن البعض الآخر إنه قصير. ولكننا لو جمعنا الناس ووضعناهم في صف واحد حسب طول قامتهم لوجدنا رؤوسهم تتخذ شكل خط مائل، وبهذا يصعب علينا أن نعين حدا فاصلا يميز بين الطوال والقصار منهم. وإذا اضطررنا إلى تعيين حد ما لغرض من الأغراض العملية كان ذلك الحد اعتباريا، فالفرد الذي يقف بجانب الحد قد نعده قصيرا، بينما هو لا يختلف في طول قامته اختلافا ذا أهمية عن الفرد التالي له عبر الحد الاعتباري. إن هذا هو الذي جعل التفكير الحديث يهجر قانون الوسط المرفوع ويتخذ مكانه قانون التدريج، فالأشياء عند تصنيفها اليوم توضع على شكل مدرج كونتينيوم أو سلم تتوالى الدرجات فيه. وهذا لا يعني أن التصنيف الثاني بطل استعماله نهائيا، الواقع أننا سنبقى نستعمله لما فيه من فائدة عملية. فنحن مثلا نصنف الطلاب إلى ناجحين وراسبين، حيث نضع درجة معينة ك50 مثلا، فنعتبر من يجتازها ناجحا ومن يعجز عن نيلها راسبا. ابن خلدون وقانون التدريج. يخيل لي أن ابن خلدون فطن إلى العيب الكامن في التصنيف الثنائي من الناحية الواقعية، فقد صنف الناس إلى صنفين اثنين هما البدو والحضر، ولكنه عندما شرح أوضاعهم أشار إلى أنهم يقعون فيها على درجات متفاوتة تبعا لمقدار ظهور خصائص البداوة أو الحضارة فيهم. ففي فصل من فصول مقدمته عمد ابن خلدون إلى تصنيف البدو إلى درجات ثلاث بالنسبة لتوغلهم في حياة الصحراء وبعدهم عن مستلزمات الحضارة. ففي الدرجة القصوى المتطرفة في بداوتها وضع ابن خلدون البدو الذي يعتمدون في معاشهم على الإبل،
يليهم في ذلك أصحاب الشاة والبقر، ويلي هؤلاء أخيرا الممتهنون للزراعة. وفي الفصول التي شرح فيها ابن خلدون أحوال الحضارة وضع الحضر أيضا على درجات متفاوتة، إنما هو لم يعين فيهم عدد الدرجات كما فعل مع البدو. فعندما تحدث عن الصنائع مثلا قال إنها تختلف في تنوعها وجودتها باختلاف العمران الحضري، فنجد في بعض المدن التي هي قريبة العهد بالبداوة صنائع بسيطة تتصل بضرورات الحياة كالنجارة والحدادة والخياطة والحياكة والجزارة، ثم تظهر صناعات أخرى تبعا لنمو العمران وازدياد الترف كالدباغة والصياغة وصناعة الأحذية، وبالتالي نرى ظهور مهن الدهان والصفار والطباخ والسقاء والهراس والمغني والطبال والوراق. وإذا زاد العمران على الحد ظهرت المهن الغريبة التي يندر وجودها في المدن الصغيرة، كمثل المشي على الحبال في الهواء وتدريب الطيور والحمير وتعليم الرقص والقيام بأعمال السحر والشعوذة. وتظهر الفروق بين المدن من هذه الناحية حتى في وضع الشحاذين. يقول ابن خلدون في هذا الصدد: ولقد شاهدت بفاس السؤال يسألون أيام الأضاحي أثمان ضحاياهم، ورأيتهم يسألون كثيرا من أحوال الترف واقتراح المآكل، مثل سؤال اللحم والسمن وعلاج الطبخ والملابس والماعون كالغربال والآنية. لو سأل سائل مثل هذا بتلمسان أو وهران لاستنكر وعنف وزجر، ويبلغنا لهذا العهد عن أحوال القاهرة ومصر من الترف والغنى في عوائدهم ما يقضي منه العجب، حتى أن كثيرا من الفقراء بالمغرب ينزعون إلى النقل إلى مصر لذلك، لما يبلغهم من أن شأن الرفاه بمصر أعظم من غيرها. ويعتقد العامة من الناس أن ذلك لزيادة إيثار في أهل تلك الآفاق على غيرهم، أو أموال مختزنة لديهم، وإنهم أكثر صدقة وإيثارا من جميع أهل الأمصار. وليس كذلك، وإنما هو لما تعرفه من أن عمران مصر والقاهرة أكثر من عمران هذه الأمصار التي لديك، فعظمت لذلك أحوالهم. من الممكن إذن تصنيف الناس في ضوء نظرية ابن خلدون حسب التدريج التالي: البداوة وهم أهل الإبل والشاوية والزراع، والحضارة هم المدن الصغيرة والمدن المتوسطة والمدن الكبيرة. ويجب أن نذكر أن ابن خلدون لم يكن دقيقا كل الدقة في تصنيفه هذا، والظاهر أن نزعته الواقعية منعته عن تحديد تلك الأصناف تحديدا ثابتا دقيقا، فقد رأيناه يضع أحيانا بين الأصناف الرئيسية أصنافا أخرى ثانوية، كمثل ما وضع بين أهل الإبل وأهل الشاة جماعة من البدو يعتمدون في معاشهم على الإبل والشاة معا، وكذلك جعل المدن في درجات متوالية من غير تحديد تبعا لحالة العمران الحضاري فيها. ابن خلدون والعرب. لا أحب أن أنتهي من هذا الفصل قبل أن أتعرض لرأي ابن خلدون في العرب، فقد حدث التباس كبير حول هذا الرأي، ولا بد لنا من أن ندرس الرأي في ضوء ما أسلفنا من تحليل منطقي لنظرية ابن خلدون. ذكر ابن خلدون العرب في بعض فصول المقدمة، فوصفهم فيها وصفا يبدو عليه الذم والانتقاص. ففي أحد الفصول قال: إن العرب إذا تغلبوا على أوطان أسرع إليها الخراب. وفي فصل آخر قال: إن العرب أبعد الناس عن سياسة الملك. وفي فصل ثالث قال: إن المباني التي يختطها العرب يسرع إليها الخراب. وفي فصل رابع قال: إن العرب أبعد الناس عن الصنائع. وفي فصل خامس قال: إن العرب يستنكفون عن طلب العلم وانتحاله، إلى آخره. وقد دفعت هذه الأقوال بعض الباحثين إلى القول بأن ابن خلدون كان شعوبيا بربريا أراد بها الانتقاص من شأن العرب وذمهم ذما مقذعا. ومما يلفت النظر أن أحد المتحمسين للقومية العربية أحنقه ذلك من ابن خلدون، فخطب يقول بوجوب حرق كتبه ونبش قبره باسم القومية، واتخذ الأستاذ ساطع الحصري تجاه ذلك موقفا آخر.
ففي رأيه أن ابن خلدون لم يكن يقصد بأقواله المذكورة العرب، إنما قصد بها البدو. وأورد الحصري قرائن لغوية وتاريخية واجتماعية عديدة لتأييد رأيه، وكان موفقا في ذلك إلى حد لا يستهان به. ولقي رأي الحصري هذا قبولا حسنا بين الباحثين العرب، وعده الكثيرون الكلمة الفاصلة في الموضوع. إني أميل إلى تأييد الحصري في كثير مما جاء به في هذا الصدد، فابن خلدون عند ذكره لمساوئ العرب إنما قصد بها مساوئ البداوة. ولكني أريد أن أقف هنا قليلا متسائلا: هل أن لفظة العرب في اصطلاح ابن خلدون مرادفة ومساوية في معناها للفظة البدو، أم أنهما مختلفان في المعنى بعض الاختلاف؟ إن هذا سؤال حيرني مدة طويلة، ثم عثرت مؤخرا على فقرات في مقدمة ابن خلدون مما جعلني أستقر على رأي فيه، وهو رأي يخالف من بعض الوجوه رأي الحصري. ومما جلب انتباهي على أي حال أن ابن خلدون حين يذكر صفات البداوة في محاسنها ومساوئها يأتي بها تحت اسم البدو، ولكنه حين يذكر صفات البداوة في مساوئها فقط يأتي بها تحت اسم العرب. ونحن نكاد نلاحظ سبب ذلك حين ندرس الفصل الثاني من الباب الثاني في مقدمته، وهو الفصل الذي قسم فيه البداوة إلى درجاتها الثلاث حسب شدة توغلها في حياة الصحراء وبعدها عن خصائص الحضارة. ففي هذا الفصل يذكر ابن خلدون الأمم البدوية المختلفة من فرس وتركمان وصقالبة وكرد وبربر وعرب، ويحاول توزيعهم على تلك الدرجات الثلاث. وهو يشير في نهاية الفصل إشارة واضحة إلى أن العرب هم أكثر من غيرهم توغلا في حياة الصحراء واختصاصا بالإبل. أما الأمم البدوية الأخرى فهم قد يختصون بالقيام على الشاة والبقر علاوة على الإبل، ومنهم من يختص بالزراعة وحدها، كما هو الحال في عامة البربر والأعاجم. يتضح من هذا أن ابن خلدون حين يذكر العرب لم يكن يقصد بهم البدو بوجه عام، إنما كان يقصد بهم النموذج الأقصى للبداوة، وهو النموذج الذي يكون أشد من غيره بعدا عن خصائص الحضارة كالعلم والصناعة والعمران. قد يسأل سائل هنا عن السبب الذي جعل ابن خلدون يرى هذا الرأي في العرب، فهل كان العرب حقا أشد من غيرهم بداوة؟ وماذا نقول إذن عن حضارة اليمن القديمة وحضارة تدمر والبتراء، وعن الحضارة الإسلامية الكبرى التي ساهم فيها العرب مساهمة فعالة؟ يبدو أن ابن خلدون نسي كل ذلك تحت تأثير الجو الفكري والاجتماعي الذي كان مسيطرا على بلاد المغرب في زمانه، كما سيأتي في فصل قادم. ومهما يكن الحال فإننا لا نستطيع أن نستنتج من أقوال ابن خلدون التي يظهر فيها ذم العرب أنه كان يقصد بها ذمهم على وجه مطلق، فهذا أمر لا يلائم منطق ابن خلدون. إنه كما أسلفنا يرى في كل شيء وجهين على الأقل، خير وشر، وهو إنما ذكر مساوئ العرب ليقول بصورة غير مباشرة بأنهم على مقدار اتصافهم بتلك المساوئ البدوية لابد أن يكونوا متصفين بالمحاسن البدوية في الوقت ذاته. فإذا كانوا أشد من غيرهم بعدا عن العلم والعمران والصناعة، فهم يجب أن يكونوا أيضا أكثر من غيرهم شجاعة وأمتن خلقا وأقرب إلى خصال الخير والدين. يبدو أن الذين نسبوا إلى ابن خلدون نزعة التهجم على العرب إنما قرأوا مقدمته بمنظار المنطق القديم الذي يقول بأن النقيضين لا يمكن أن يجتمعا في شيء واحد، ولهذا كان رأيهم أنه ما دام ابن خلدون قد ذم العرب فليس من المعقول إذن أن يكون محبا لهم أو ميالا لمدحهم. ولو أن هؤلاء نظروا في المقدمة بعين المنظار الذي كان ينظر به ابن خلدون لما تورطوا في هذا الخطأ. من جملة ما وصف ابن خلدون به العرب قوله إنهم أمة وحشية، وهذا التعبير يقصد به ابن خلدون معنى غير الذي نقصده نحن الذين نعيش في العصر الحديث، فقد اعتدنا أن نعد التوحش في الأمم صفة مذمومة جدا، ولذا فنحن حين نقرأ عبارة ابن خلدون في وصف العرب
نتصور أنه ذمهم ذما قبيحا. الواقع أن ابن خلدون كان يعني بالتوحش سكن الصحراء والتوغل فيها بعيدا عن الحضارة، وهذا في اصطلاح ابن خلدون ليس ذما، إنما هو وصف موضوعي يراد به الذم من وجهة نظر الحضارة، ويراد به المدح من وجهة نظر البداوة، ومعظم الأمور في رأي ابن خلدون نسبية على هذا المنوال. إلى هنا أعزائي المستمعين الكرام وصلنا إلى نهاية هذا الأوديو من كتاب منطق ابن خلدون. انتظروا الأوديو المقبل وفيه سوف أقرأ الفصل الخامس ابن خلدون ومنطق الفقهاء. شكرا جزيلا لكم وإلى اللقاء.